الرحمن مالك يوم الدين يا رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باسمي وباسم جميع العاملين بمدرسة التشويق الذين اكتسبوا الذي عمل بكل إخلاص في أصعب الظروف خلال جائحة كورونا. فاجأتنا هذه الجائحة دون سابق إنذار، ولكن طاقم مدرسة التشويق قام بعمله بإتقان وأدى واجبه التربوي والتعليمي على مدار مجموعة من الأطفال تاع جمعية طيور الجنة رفقة المربيات غادي يقدموا واحد اللوحة تحت شعار فواكه. مجموعة من الأطفال جمعية طيور الجنة رفقة المربيات الكريمات غادي يقدموا لكم لوحة تحت عنوان الحشرات. أعمل باستمرار بالليل وفي النهار، أبني بيت الجميل
الأولي تابعين جمعية الجنة في إطار الدمج مع وزارة التربية والتعليم في أقسام التعليم الأولي والثاني. غادي يقدموا لكم مسرحيات تحت عنوان طبيب الأسنان. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل لأفحصك. أسنانك مسوسة، أنت لا ترتدي بها جيدا. معجون الأسنان رفيقك يا إنسان، معجون الأسنان رفيقك يا إنسان. معجن أسنان اللبنية كلمة تدويفية، أسنان اللبنية كلمة تدويفية. قبل النوم وبعد الأكل، قبل النوم وبعد الأكل ستصير درية. معجن حافظوا على نظافة أسنانكم ولا تكثروا من أكل الحلوى. معجون الأسنان رفيقك يا إنسان، معجون الأسنان رفيقك يا إنسان. معجن أسنان اللبنية كلمة تدويفية، أسنان اللبنية كلمة تدويفية. قبل النوم وبعد الأكل، قبل النوم وبعد الأكل ستصير درية.
يلا عمر.